ماشي اخيب حاجة وقعت لي، كارثة وقعت لي في حياتي انا في هذه البلاد هذه. انا من ضمن المهندسين الكبار على الصعيد الدولي، دكتوراه في la mécanique aéronautique، docteur en mécanique de précision، في l'architecte DPLG من فرنسا. داك الشيء كاع الخدمة اللي خدمت واحد 30 عام تقريبا ديال l'expérience في المجال ال technologique وفي البحث العلمي. جمعنا واحد الحصيصه، قلنا اش غادي نديروا؟ نستثمروا في البلاد. يعني فين كنتي عايش؟ كنت عايش في فرنسا وفي سويسرا، وقلنا هاد البلاد محتاجه la technologie، الناس ديالها نمشيو بها بعيد باش حتى حنا نوليو ننافسوا الناس الاوروبيين وهذه. وقلنا الافكار ديالنا ما يضيعوش في اوروبا. جاب الله واحد البركه، جينا استثمرنا هنا في البلاد presque واحد 4 millions de dirhams اللي جبت انا، اللي حطيتها هنا. ما كاين لا بنك لا والو، ياك؟ حطيتها، درت les machines، خدمنا من 2017، on a créé la société. خدمنا مزيان واحد 3 ans مزيان. après فاش جا كوفيد 2019 كلينا العصا، غير les salaires. عندي انا 100,000 درهم ديال les salaires، les charges، بلا les charges fixes ديال الضوء، الماء، الكرا. donc اشنو خرجت الحكومة؟ بواحد قرار ديال الدعم ديال الشركات، دعم اكسجين وانطلاقه. دفعت ال dossier ديال l'investissement باش ناخذ هذاك الدعم. 6 شهور وما مجرجريني، ما كاين والو. وانا عندي المصاريف، كنصرف من فوق داكشي، كنصرف، كنتسلف من هنا ومن هنا ومن هنا باش نخلص les traites ونخلص العمال ونخلص الضوء ونخلص كلشي، وما كيبقى ليا والو. مشات ليا غير في هذيك 6 mois 100 مليون، 100 مليون، 1 مليون درهم مشات ليا اخرى بلا l'investissement اللي داير انا ديال 4 millions de dirhams. 400 مليون. 400 مليون هي نص مليار ديال السنتيم اللي مشات ليا هذا العبد هذا. يعني 30 عام ضربوها ليا في ال zéro. هاد البلاد هذه، هاد الحكومة ضربوا ليا 30 عام في zéro. هذه اكبر شمته وقيله يتشمت فيها مواطن مغربي، ماشي شمته صغيره، هذه الشمته ديال العمر اللي ما كتنساش. donc انا مقرر هاد البلاد غادي نخويها ونمشي عند الناس اللي كيعطيو الحق للكفاءات، فهمتي؟ الكفاءات ديال بصح. دابا ال projet ديالك؟ ال projet وقفتو، كلشي وقف صافي، حيت ما عنديش باش نخلص انا الخدامه، باش نخلص هادي وهادي. وقفت، فين غادي نزيد انا؟ صافي، j'ai arrêté l'hémorragie باش ما نبقاش نزيد انا في هاد المشاكل هادي حتى نمشي غادي يعرفوا القيمة ديال هذا الانسان هذا، فهمتي؟ انا دابا عندي des contrats، عندي des conventions مع des partenaires brésiliens et américains.